الاغنيه دي بحب اسمعها وانا متضايقه، واعرف واحد كمان كان بيحب يسمعها وهو متضايق. ممكن نسمعها مع بعض؟ كان زمان يا ملك، دلوقتي خلاص. الاثنين اللي قاعدين دلوقتي مش هم نفس الاثنين. لا احنا نفس الاثنين يا زياد، مفيش حاجه هتغيرنا. مفيش حاجه بتفضل على حالها يا ملك. انا عارفه انك محتاج وقت عشان تفوق من اللي انت مريت بيه، وبعد كده هنتكلم في مشاكلنا، بس من غير بقى ما نلوم بعض ونعاتب بعض. انا لما جيت لك زياره انت سالتني سؤال مهم قوي، قلت لي احنا ليه عملنا كده في بعض. ساعتها وانا بسال نفسي السؤال ده كل يوم، احنا ليه فعلا عقدنا الدنيا على بعض؟ وصحيح احنا عقدناها على بعض زياده عن اللزوم، بس خلاص طالما عرفنا المشكله فين اكيد هنعرف نحلها. اوان الحل فات يا ملك. مفيش حاجه فاتت يا زياد، انا اهو وانت اهو وقاعدين قدام بعض. انا عارف ان انا غلطت وانت كمان غلط، بس خلاص كفايه قوي لحد كده. هو فعلا كفايه لغايه كده يا ملك، كفايه قوي اللي حصل وكفايه قوي اللي بيننا. احنا بنقاوح في ايه؟ شكلها كده مش مكتوب لنا، مش مكتوب لنا ان احنا نبقى مع بعض. كفايه موحه بقى يا ملك، يمكن نخلص من الهم ده. زياد انا مش عارف ايه اللي جابني اصلا.